السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنتكلم في الفيديو بتاع النهاردة عن آخر جزء في السي ان اس فيسيولوجي في البراكتيكال. هنتكلم عن الهيرنج تيست. طبعا قبل ما نتكلم عن الهيرنج كان لازم أعرفك الأول إيه الهيرنج بيحصل إزاي، بعد كده نعرف إيه المشاكل اللي ممكن تحصل. فتعالوا مع بعض نشوف الجزء الأناتومي اللي إحنا كنا واخدينه. طبعا دي الإير، ودي الإكسترنال إير، ودي الميدل إير، ودي الإنر إير. خلاص. طبعا الميكانيزم بتاع الاير ان كان اي صوت بيجي كان بيجي على هيئه ساوند ويفز. الويفز دي بتخش هنا فبتنتقل عن طريق الاكسترنال اير، بعدين عن طريق الميدل اير، وتروح للانر اير عشان تقدر تحول الويفز دي لالكتريكال امبلس هتنتقل عن طريق النيرف. لو في نيرف هنا مثلا كده اللي هو الفيستيبولو كوكلير نيرف، ومن هنا برضه خلاص يبقى الفيستيبولو كوكلير نيرف. تمام. احنا عندنا لما جينا نبص للمشاكل اللي ممكن تحصل للهيرنج انه هيحصل ديفنس اللي هو عدم سمع، خلاص الشخص ده مبقاش يسمع. فاحنا عندنا لما جينا نبص لقينا ان هم نوعين، يا اما مشكله في الكوندكشن، ان المشكله ان الاكسترنال اير دي او الانر اير الجزء ده كله مش عارف يعمل كوندكشن. خلاص فاحنا لغينا الجزء ده خالص، والجزء ده حصل اي مشكله بقى هنا او هنا، فالشخص ده بدأ يعاني من ايه؟ من حاجه اسمها كوندكتيف ديفنس، يعني الصوت مش عارف يعمل كوندكشن، الجزء ده مش عارف يعمل كوندكشن للصوت ويخش لحد هنا. حلو. طب ساعتها ايه اللي هيحصل؟ احنا بيبقى عندنا الصوت ممكن ينتقل عن طريق حاجتين، يا اما ينتقل عن طريق الاكسترنال اير والانر اير وبعدين يروح للميدل اير وبعدين يروح للانر اير، او عن طريق البون. مش بيبقى فيه هنا سكال طبعا، ده الاير ففوقيها السكال، فممكن البون برضو الصوت ينتقل عن طريق الويفز دي كده ويقوم رايح على طول على الفيستيبولو كوكلير نيرف او الفيستيبولو كوكلير سيستم. احنا لما جينا نبص لقينا ان احنا عندنا نوعين من الكوندكشن، يا اما الصوت ينتقل عن طريق هنا عن طريق الاكسترنال اير والانر والميدل اير وبعدين يروح للانر اير، او عن طريق البون. طبعا دي الاير ففوقيها السكال، فممكن الصوت برضو ينتقل من فوق. فلما احنا الشخص ده بدا يعاني من كوندكتيف ديفنس، لقينا ان الصوت ما بقاش ينتقل من المنطقه دي، يعني اللي بقى يمشي من هنا ولا من هنا. فايه الطريق اللي قدامه دلوقتي؟ انه ينتقل من فوق، انه يحصل له بون كوندكشن. خلاص فالبون ده هو اللي هيبدا ينقل الصوت. الشخص ده ما بقاش الطريق ده ينفع، فلازم ينتقل له من فوق. حلو. دلوقتي لما بنيجي نبص للعيان ده، يا اما نشوف العيان ده الاير كوندكشن بتاعه حلو ولا لا، عشان بعد كده هنعمل له اكزامينيشن هنشوف الاير كوندكشن حلو ولا البون كوندكشن. فانت من رايك انت كده، لما الشخص يكون عنده كوندكتيف ديفنس، عنده مشكله في الاكسترنال اير او عنده مشكله في الميدل اير، تفتكر هو هيسمع اكتر بالاير؟ يعني انا لو حطيت له حاجه هنا كده مثلا تيرنينج فورك هيسمع من هنا، ولا لو حطيت له مثلا التيرنينج فورك دي هنا على البون تفتكر هو هيسمع انهي احسن؟ البون كوندكشن طبعا. يبقى في الكوندكتيف ديفنس البون بيبقى احسن من الاير. ليه؟ لان احنا هنا ما بقاش الشخص يسمع، فما بقيش بقى في اي ضوضاء ولا اي حاجه هيسمعها حواليه، فهو هيسمع بالبون كوندكشن احسن من الاير كوندكشن. تمام كده؟ جميل. يبقى احنا كده اول حاجه الكوندكتيف سيستم، وهناخد تاني لما ناخد امثله هتفهمها اكتر بالتفصيل. طب تاني حاجه نيرف ديفنس، يعني ايه؟ يعني الصوت بينتقل لحد هنا تمام، ولكن في مشكله هنا في السيستم ده، او في مشكله في النيرف، فالصوت ما بينتقلش لفوق للبرين. حلو. طب هل الشخص ده هيبقى عنده اير كوندكشن او بون كوندكشن؟ لا هيسمع بالاير ولا هيسمع بالبون. ليه؟ لان حتى لو الطريق ده سالك او الطريق ده سالك هيوصل له هنا مش هيعرف السيستم ده يحوله لالكتريكال امبلس، ولو عرف يحوله فكان في مشكله في النيرف مش عارفه توصله للبرين. حلوه كده؟ يبقى احنا عندنا هنا البون كوندكشن احسن من الاير كوندكشن. طب هنا البون كوندكشن والاير كوندكشن الاثنين لوست. تمام. طب بيقول لك ان احنا عندنا هنا في الاير كوندكشن بفقد كل الفريكونسي، يعني اي تردد هيجي لي انا مش هعرف اسمعه. طب في النيرف لا، بيقول لك النيرف ده النيرف ده عباره عن فايبرز صغيره. خلاص. فلما بيجي يحصل ليجن في النيرف بياخد مثلا ايه؟ بياخد مثلا النيرف الفايبر دي بس، فهي تاخد فريكونسي معينه، ولكن باقي الفايبرز شغاله وهتشيل فريكونسيز ثانيه. تمام. يبقى دي الفرق بين الكوندكتيف والنيرف. كوندكشن هو فرق فين؟ في السيستم ده، فلما حصل مشكله كان البون احسن من الاير. طب في النيرف لا، مشكله في النيرف فلا اير ولا بون انا هعرف اسمع، مش هعرف اسمع لا بالاير ولا بالبون. خلاص النيرف اصلا ده اللي فيه مشكله. طب هل انا هيحصل ديفنس في كل الفريكونسي؟ ده في حاله الكوندكتيف اللي هو دخول، انا مش هدخل اي حد. ولكن في النيرف هنا والفايبرز ماشيه ما بيحصلهاش ليجن كلها، بيحصل ليجن لبعض الفايبرز، هي دي اللي بتشيل فريكونسي معينه، هي دي اللي هيحصل فيها لوست. جميل. يبقى احنا كده عرفنا ان الشخص ده ممكن يكون عنده يا كوندكتيف ديفنس يا نيرف ديفنس. طب تعالوا بقى نشوف الاول هنعمل لهم تيست ازاي. احنا عندنا لما بنيجي نعمل تيست لشخص، لو انت دكتور وجاي لك شخص وقال لك يا دكتور انا عندي مشكله في السمع، فاحنا الشخص ده لما بيبقى عنده
مشكله في السمع بنعمله تيستين، واحد احنا بنعمله وواحد جهاز بيعمله. طب اللي احنا بنعمله حاجه اسمها تيرنينج فورك اللي هي الشوكه الرنانه، والجهاز بيعمله حاجه اسمها اوديوميتر. خلاص، فتعالوا نشوف ازاي بنعمل التيرنينج فورك دي وبنعمل للشخص ده اكزامينيشن ازاي. قبل ما نبدا بقى نخش التيست ونشوف كل تيست بيتكلم عن ايه، حابب اقول لك معلومه واحده، ان عندنا الطبيعي الشخص الطبيعي اللي زينا الاير كوندكشن عنده احسن من البون كوندكشن، تمام؟ ولو احنا عندنا الاثنين نورمال فالاثنين بون، يعني الودن اليمين والودن الشمال الاثنين بون كوندكشن فيهم نورمال، خلاص؟ بس كل واحده لو قارنتها لوحدها هيبقى الاير كوندكشن احسن من البون كوندكشن. جميل كده؟ تمام. احنا دلوقتي فكره التستات دي ايه؟ انا بروح اعمل تستات على العيان واشوف ايه الاير كوندكشن عنده عامل ايه، علاقته بالبون كوندكشن او علاقه البون كوندكشن بين الاثنين بين الودنين. خلاص؟ يعني مثلا هنا لو جيت على العيان ولقيت ان عنده البون كوندكشن احسن من الاير، يبقى انت كده خلاص عرفت ان العيان ده عنده كوندكتيف ديفنس. طب انت لقيت الاثنين سب نورمال، يعني مش نورمال، اقل من النورمال، يبقى انت كده عرفت ان هو عنده مشكله في النيرف. خلاص؟ فتعالوا نشوف التستات دي بتتكلم عن ايه. اول تيست عندنا بيقول ويبر تيست ورينز تيست وشوابخ تيست. خلاص، احنا هنتكلم عن اول واحد اللي هو الويبر تيست. الويبر تيست ده فكرته ايه؟ ان انا بروح العيان ده بقوم رايح قايل له، هو بيقول لي يا دكتور انا عندي مشكله في السمع، انا ما اعرفش انهي ودن، فبعمل ايه؟ بقوم رايح جايب التيرنينج فورك. التيرنينج فورك دي اللي هي الشوكه الرنانه، بعمل ايه؟ بقوم خابطها كده ماشي، وبعدين اقوم حاططها على الفور هيد بتاع العيان. دي بتقارن بين ايه وايه؟ بين البون كوندكشن بين الاثنين، بين الودنين. فطبيعي اهو البون كوندكشن بين الاثنين اير، بين التو اير، البون والبون الاثنين بي. حلو. طب النورمال عند الاشخاص العاديه ان انا لو عملت كده مثلا، خلاص، وانا حطيتها هنا كده، انا كده الصوت جاي لي هنا لوداني الاثنين، اتنقل عن طريق البون وراح للاثنين. جميل، يبقى الشخص العادي هيسمعها نورمال. حلو. طب لو الشخص ده بقى، تخيل كده معايا، الشخص ده عنده مشكله في الكوندكتيف سيستم اليمين والشمال نورمال، ايه اللي هيحصل؟ الكوندكتيف سيستم اليمين يبقى البون كوندكشن اعلى، ليه؟ ما بقاش فيه نويزنج يجي من هنا، فالبون كوندكشن اللي من الناحيه دي احسن. انما هنا هو لسه نورمال، ولكن هنا هتحس ان هو اعلى. ليه؟ لان الشخص العادي لما كان بيسمع بالاير والبون، لما كنت بكشف عنده البون كان الاير بيخش فيه شويه نويزنج كده فيقلل شويه البون، ولكن الشخص بقى اللي عنده كوندكتيف سيستم او كوندكتيف ديفنس تلاقي ان البون كوندكشن احسن من الاير. يعني انا لو جيت على العيان ده احسن من الاير، لو جيت على العيان ده وعملت مثلا كده اهي وقمت حاطط دي هنا كده، قال لي يا دكتور انا سامع هنا اكتر من هنا، يبقى هو عنده مشكله هنا في الجزء اليمين، عنده كوندكتيف ديفنس. حلو. يبقى تاني، لو عنده كوندكتيف ديفنس يسمع الصوت احسن في الجزء الديزيز ولا الجزء النورمال؟ الجزء الديزيز. ليه؟ لان الكوندكتيف ديفنس بتعلي البون كوندكشن، لان ما بقاش فيه نويزنج يخش من هنا، فخلاص ما بقاش فيه حاجه تاثر عليه، فالبون عالي قوي. طب لو الناحيه الثانيه، لا الناحيه الثانيه لما كان مثلا في اير هنا، خلاص اهي مثلا الاير اللي كانت هنا لما كان في بون كوندكشن كان بيخش معاه برضه نويزنج من الحاجات اللي حواليه، فالاثنين يختلطوا مع بعض فيقللوا الصوت شويه، بيبقى فيه ايه؟ الضوضاء دي بتاثر على البون. لكن هنا هو بس البون بس اللي شغال، يبقى في الجزء الديزيز ده هو الاحسن، يبقى بالكوندكتيف ديفنس كوندكتيف يبقى البون احسن في الجزء ايه؟ الديزيز دي، يبقى هو هيسمع الجزء الديزيز اكتر. جميل. طب لو هو عنده نيرف ديفنس يبقى هيسمع البون اكتر او هيسمع البون كوندكشن اكتر بالجزء الديزيز ولا الجزء النورمال؟ الجزء النورمال، لان احنا قلنا لو الودن دي عندها مشكله هنا، فمهما جبت لها بون او جبت لها من الاير مش هتسمع. خلاص، يبقى هنا مفيش بون. طب الناحيه الثانيه لا، دي نورمال عادي بتسمع بالبون عادي، يبقى البون احسن في الجزء النورمال. يبقى لو هو عنده نيرف ديفنس اهو، نيرف ديفنس هيسمع من الجزء النورمال. طب تعالوا نجربها تاني اهو. بصوا انا معايا تيرنينج فورك اهي وحطيتها كده، الطبيعي ان انا اقول لك يا دكتور انا سامع الاثنين زي بعض. جميل. طب انا عملت كده وقلت لك يا دكتور انا سامع الجزء ده، الجزء الشمال ده عالي، يبقى ايه؟ يبقى ممكن يكون ايه؟ ممكن يكون عنده كوندكتيف ديفنس هنا، دي مرحله، او يكون عنده هنا في مشكله، عنده نيرف ديفنس. ليه؟ لان احنا قلنا لو هو عنده كوندكتيف ديفنس هيسمع بالجزء الديزيز اعلى، يبقى ده اعلى اهي، لان ده عنده ممكن يكون عنده ده كوندكتيف ديفنس، او يكون عنده نيرف ديفنس في الجزء اليمين. يعني لو الجزء اليمين عنده نيرف ديفنس فهو البون ما بيوصلش للناحيه دي، ولكن بيوصل للناحيه دي، فتسمع ان دي اعلى. سهله كده. طب يا دكتور، طب انا دلوقتي هفرق ازاي ان كان هو كوندكتيف ولا نيرف ديفنس؟ هنقوم منتقلين على التيست اللي بعده بكل بساطه. خلاص، يبقى تاني انا عملت اهو تيرنينج فورك اهو، عملتها كده،
قال لي يا دكتور انا سامع الاثنين زي بعض تمام. طب قال لي يا دكتور انا سامع الشمال دي اعلى، يبقى يا اما الشمال دي فيها كوندكتيف ديفنس يا اما اليمين دي فيها نيرف. هنا ما دام فيها نيرف يبقى كل حاجه بتقل، فهنا تحس ان هو اعلى. خلاص جميل. يبقى احنا كده اتكلمنا عن الويبر تيست، بيقارن البون كوندكشن بين الاثنين اير. طب تاني واحد هيقارن بين الاير كوندكشن والبون كوندكشن في نفس الاير. يعني مثلا انت دلوقتي قلت لي يا دكتور انا سامع هنا اعلى، فانا عايز اتاكد اشوف هل دي فيها كوندكتيف ديفنس ولا دي فيها نيرف ديفنس. هنعمل دلوقتي نقارن بين الاير كوندكشن والبور كوندكشن في نفس الاير. جميل. طب دلوقتي لما جينا نقارن في النورمال، الشخص النورمال الطبيعي بعمل ايه؟ بقوم جايب تيرنينج فورك دي واقوم ضاربها كده واحط العيان ده بون كوندكشن. خلاص بحط له بون كوندكشن، بعمل له على الماستويد بروسيس اللي هو الجزء اللي ورا الاير، تمام، واقوم حاطط البيز بتاعتها هنا على الماستويد بروسيس. فالمفروض ان هو بيسمع. اول ما هيخلص، اول ما يقول له يا دكتور خلاص انا ما بقتش سامع حاجه، اقوم برده سايبها زي ما هي كده واقوم حاططها قدام ودنه، فاقول له انت سامع؟ هيقول لي اه سامع. ليه؟ لان احنا عندنا في النورمال زي ما قلت لك ان الاير كوندكشن احسن من البون. يبقى لو انا بقارن اير لوحدها، الاير دايما احسن من البون. فبعد ما البون خلص كان الاير كان لسه عنده يقدر يسمع اكتر. حلو. طب لو الشخص بقى عنده كوندكتيف ديفنس او نيرف ديفنس هيقول لك ايه؟ هيقول لك يا دكتور لو هو عنده كوندكتيف ديفنس ايه اللي هيحصل؟ هيقول لك انا جيت عملت كده يا دكتور وجيت عملت كده، انا خلاص سامع من البون. طب جيت احطها قدام ودنه، لا ما بقتش سامع يا دكتور. يبقى هو عنده هنا ايه؟ كوندكتيف ديفنس. يبقى انت لما كنت عامل له هنا هو كان سمع دي اعلى لان دي عندها كوندكتيف ديفنس. جميل. يبقى انا بعد ما هعمل على الماستويد خلاص البون كوندكشن خلص، المفروض ان انا لما احطها قدام ودنه يسمع لان الاير احسن من البون. لا هو قال لي انا ما سمعتش يا دكتور. جميل. يبقى كده ايه؟ كده عنده كوندكتيف ديفنس، هو مش هيسمع اي حاجه بعد ما اشيل التيرنينج فورك على واحطها قدام ودنه. حلو. طب لو الشخص ده عنده نيرف ديفنس، النيرف ديفنس ايه المشكله فيه؟ ان الاير والبون الاثنين تحت النورمال، ولكن ما دام هما الاثنين دول تحت النورمال بس الاير اعلى سنه. لو الشخص ده عنده نيرف ديفنس ايه اللي هيحصل؟ هيبقى عنده الاير كوندكشن احسن من البون ولكن الاثنين تحت النورمال. مش احنا قلنا لو في مشكله هنا الاير والبون الاثنين تحت النورمال، الاثنين مش نورمال خلاص، ولكن مين الاحسن؟ الاير. خلاص كده. يبقى انا لو جيت عملت العيان ده كده وقمت جاي حاطط البون كده، لقيت ان هو خلاص، قال لي يا دكتور خلاص سامع، بس هو خلص بسرعه، ولكن جيت احطها قدام الاير لقيت برده خلصها بسرعه. يبقى بالتالي الشخص ده عنده ايه؟ عنده نيرف ديفنس لان الاثنين تحت النورمال. طب انا يا دكتور هعرف ازاي ان هو تحت النورمال؟ هعمل التست الثالث اللي هو بيقارن بين العيان والاكزامينر. بقى الاكزامينر خلاص نورمال، فانا هقارنه بالعيان فاعرف بقى البون كوندكشن اللي عنده ده كان نورمال ولا سب نورمال. خلاص عشان تبقى كده الثلاثه تيست متكاملين مع بعض. انا عملت الاول الويبر تيست عشان اقارن اشوف المشكله فين، بعد كده هروح على الاير كل واحده لوحدها واشوف، بعد كده هقارن الاير بقى بالاكزامينر. حلو. يبقى ثالث واحده الشوبخ تيست ده عباره عن ايه؟ عباره عن ان انا بقارن البون كوندكشن في الاثنين اللي هو مين؟ البيشنت والاكزامينر. خلاص جميل. طب النورمال الاثنين يسمعوا زي بعض، انا هحط البيشنت اهو، بعمل كده واقوم حاطط دي كده على العيان كده واقوم حاططها على العيان. خلاص بعدين هيقول لي مش سامع وهي لسه في ايدي، اقوم حاططها على الاكزامينر اللي هو مثلا لو انا او حد تاني هيفحص انا متاكد ان هو نورمال. فهل الاكزامينر ده المفروض يسمع؟ لا المفروض ما يسمعش. ليه؟ لانه خلاص هو الشخص النورمال ده خلاص هو خلص سماع، يبقى المفروض الاكزامينر ما يسمعش حاجه تاني. تمام. يبقى ده النورمال. ماشي. انا في الشوبخ تيست اللي بيحصل عندنا البون كوندكشن بتاع الاكزامينر والبيشنت يبقى الاثنين نورمال. خلاص. طب بعد كده ايه اللي يحصل؟ لو الشخص ده لو البيشنت عنده كوندكتيف ديفنس يبقى عنده البون اعلى ولا اقل؟ لا البون اعلى. طب بعملها ازاي؟ بقوم رايح بالتيرنينج فورك او بقول للبيشنت اهو خلاص خلصت. البيشنت اول ما يقول لي خلاص يقول لي خلاص خلصت. طب اروح اوديها للاكزامينر هيقول لي كمان مش سامع. طب انا عايز اتاكد، بقوم رايح للاكزامينر او ممكن اعمل حركه ان انا اروح للاكزامينر اقول للاكزامينر ايه؟ اقيس البون كوندكشن عنده واروح للبيشنت. الطبيعي ان الاثنين خلاص ده مش هيسمع، البيشنت مش هيسمع. طب لو البيشنت سمع يبقى الكوندكشن عند البيشنت البون كوندكشن احسن من الاكزامينر. يبقى كده البيشنت احسن من الاكزامينر لما يكون عنده ايه؟ كوندكتيف ديفنس. طب النيرف ديفنس ده عباره عن ايه؟ لما يكون البون والاير عند البيشنت قليلين، بقوم قايس عند البيشنت وقيس عند الاكزامينر. قايس عند البيشنت هيقول لي خلاص انا مش سامع، طب هروح للاكزامينر هيقول لي لسه سامع. يبقى مين اللي بيسمع اكتر؟ الاكزامينر بيسمع اكتر من البيشنت. خلاص كده. يبقى الاكزامينر اكتر من البيشنت لما يبقى فيه نيرف ديفنس، والبيشنت اكتر من الاكزامينر لما يبقى فيه كوندكتيف ديفنس.
خلاص كده يبقى احنا كده خلصنا التيست اللي هم بالتورنينج فورك. بعد كده هنتكلم عن جهاز الاوديوميتر. الاوديوميتر ده عباره عن الجهاز ده يقدر يقيس مقياس او مقياس السمع بتاع العيان. خلاص كده جميل. الجهاز ده عباره عن ايه؟ عباره عن انه بيقيس بيجيب هيدفون كده. الجهاز ده يظهر قدامك دلوقتي تمام. الجهاز ده بيجيب ايه؟ بيجيبوا هيدفون ويلبسه للعيان، بعدين كده بيبدا يركب الكترودز كده على البرين عشان يشوف بعد هل البون الصوت وصل ولا لا، وبعدين بعد ما وصل راح للبرين ولا لا. خلاص بيبداوا يعملوا شويه تجارب كده مش مهم علينا خلاص، لكن المهم علينا انه ممكن يجي، بس هي ما جاتش عندنا بس احنا ممكن نشرحها. هي الجهاز او الحاجه اللي اسمها الاوديوجرام. الاوديوجرام ده عباره عن ايه؟ بيقسم لي كل خلاص كل الصوت اللي هيسمعه العيان، كل الفريكونسي. انا بسمع العيان ده كل الفريكونسيز وكل الانتنسيتي. فريكونسي يعني ايه؟ يعني ترددات. يعني العيان ده الفريكونسي هاي او لو. عارفين الهاي فريكونسي هو هاي بيتش اللي هو بتاع البنات اكتر، اللي هو صوته رفيع. طب اللي هو لو بيتش اللي هو بتاع الرجاله اللي هو صوت تخين شويه. طب الانتنسيتي دي القوه بقى، يا اما صوته يا اما صوته عالي يا اما صوته واطي. تمام. فاحنا بنروح للعيان ده بنجرب له كل الفريكونسي وكل بنسمعه كل الفريكونسيز وكل الانتنسيتي. خلاص. ففوق هنا بيبقى مثلا الفريكونسي 20 مثلا 40 200 1000 ايا كان. خلاص. ولكن اللي يهمني الانتنسيتي. انا بسمع العيان ده الصوت بانتنسيتي صغيره اللي هي حوالي من 0 ل 20، ودي 40 60 80 100 120 140. خلاص كده يبقى احنا فوق كل الفريكونسي انا بجرب عليه كل الفريكونسيز وبشوفه هيسمع الفريكونسي دي بقوه قد ايه. خلاص. فكل ما القوه زادت كل ما كان الشخص ده سمعه قل. صح. هو محتاج قوه زياده. يعني انا مثلا لما انده على شخص واقول له يا احمد بصوت واطي، هو لو سمعها هيبقى السمع عنده كويس. لو انا بقى ما اسمعهاش هقعد اعلي صوتي اعلي صوتي اعلي صوتي لحد ما يسمع. تمام كده حلو. يبقى احنا عندنا ادي كل الفريكونسي. هو الطبيعي ان الشخص بيسمع كل حاجه. احنا عندنا هنرمز للبون كوندكشن بالسهم ده والاير كوندكشن بالدايره. خلاص. فاحنا لقينا ان هناخد عند الفريكونسي ده هنشوف الشخص ده بيسمعه عند ايه. لقينا ان البون والاير الاثنين زي بعض اهو. تمام. برضو نفس الكلام بعد كده اهي، بس الاير اكتر سنه لان احنا عارفين ان الاير احسن من البون. بعد كده نفس الكلام اهو، نفس الكلام اهو كده اهو كده اهو. يعني ايه ده كده؟ يعني ايه؟ يعني الشخص ده عند الفريكونسي 20 هو بيسمعها عند انتنسيتي من 0 ل 20. معنى ذلك ان ده كله هيسمع طبيعي. يعني هو عند 20 لو عليت صوتي اعلى اكيد هيسمع، ما هو من شويه صغيرين هو بيسمع، لو عليت اكيد هيسمع. خلاص. يبقى الشخص ده نورمال ليه؟ لان عندنا البون والاير الاثنين سمعت كل الفريكونسي عند النورمال انتنسيتي اللي هي حوالي من 0 ل 20. تمام. طب عشان نفهمها اكتر لو انا جيت وقلت لك ادي رسمه كمان اهي. الرسمه دي عملت ايه؟ ادي الصفر وادي ال 20 60 80. خلاص كده تمام. وطبعا الفريكونسيز كلها فوق. هنعمل ازاي؟ هنيجي نبص للعيان ده نلاقيه عامل ازاي؟ لقينا ان البون كوندكشن موجود هنا كده اهو ماشي، والاير كوندكشن لقيناه هنا. حلو. ده معناه ايه؟ ده معناه ان الشخص ده البون كوندكشن عنده احسن من الاير. بص البون انا محتاج من 0 ل 20 فده النورمال ده الطبيعي. طب الاير لا، لقيت الاير قل، محتاج ان انا اعمل 60 اقوي ل 60 عشان يقدر العيان ده يسمعه. فالعيان ده عنده كوندكتيف ولا نيرف؟ اكيد كوندكتيف لان البون بقى احسن من الاير. حلو. طب العيان ده لو قلت لك عنده كده ولقيت عنده كل البتاع برضو نفس الانتنسيتي 0 20 40 60 80، ولقيت عنده ان النيرف والكوندكتيف عاملين ازاي؟ لقيت ان الاير بصوا الاير هنا كده والبون هنا اهي كده. يبقى العيان ده عنده ايه؟ الاثنين تحت النورمال، وكده الاير بيبقى احسن منه. فبالتالي العيان ده عنده ايه؟ عنده نيرف ديفنس. عنده ان الاير بس طبعا النيرف ديفنس بيبقى عن طريق فريكونسي معينه. احنا هنا هنفترض ان هو كل الفريكونسيز. خلاص. هو هنا عنده ايه؟ عنده نيرف ديفنس. ليه؟ لان الاير اكتر من البون والاثنين سب نورمال اهو. فين؟ اهي الاير احسن من البون بس الاثنين بلو النورمال. يبقى انا كده عندي ايه؟ عندي نيرف ديفنس. جميل. طب لو واحد بقى عنده ميكسد، الميكسد بيبقى عامل ازاي؟ الميكسد بيبقى كده خلاص، وبيبقى عنده نفس الرسمه دي بس البون بيبقى احسن. فلو لقيت البون احسن يبقى احنا كده عندنا ميكسد.
ميكسد كوندكتيف وميكسد نيرف الاثنين مع بعض. خلاص عنده كوندكتيف ديفنس ونيرف ديفنس، بس مين الاحسن؟ اكيد البون، لان هو عنده كوندكتيف فالبون هيبقى احسن. خلاص يبقى احنا عندنا تاني العيان ده عنده ايه؟ ده النورمال، الاثنين بيتسموا عند من 0 ل 20 وده النورمال. طب لو العيان عنده البون احسن من الاير يبقى عنده كوندكتيف، الاير احسن من البون بس الاثنين تحت النورمال اهو عنده نيرف ديفنس. طب لو هو عنده ان البون واحسن من الاير بس الاثنين تحت النورمال يبقى ده ميكسد. ليه؟ لانه يبقى عنده كوندكتيف ونيرف، هو كده الكوندكتيف هيديله بون احسن والنيرف هيديله الاثنين تحت النورمال، فيبقى ايه اللي احسن؟ البون. يبقى البون احسن من الاير ولكن الاثنين تحت النورمال. في رسمه عندكم برضو لشخص كبير، الشخص الكبير ده طبيعي انه يبقى عامل كده مثلا ويبقى عنده ايه؟ كان نورمال كده، كان نورمال بعدين بدا ينزل، اللي هو مع الاولد ايج، اللي هو العيان اللي بيبقى ايه؟ لا دي بصوا دي كده اللي هو اولد ايج، العيان اللي سمعه في الاول كان نورمال بعد كده بدا يقل. تمام كده؟ تمام. يبقى احنا كده خلصنا جهاز التيست اللي بنعمله عشان نشوف الهيرنج تيست، عملنا التيرنينج فور الثلاثه تيست وعملنا الاوديومتري. غالبا الاسئله دي على سنتنا اعتقد ما جاتش، ولكن هي ممكن تيجي، هي سهله خالص ان شاء الله. ونتقابل في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.